عشرك طيب. تعال ابو جابر. ابو جابر ساراني. يلا ابو جابر. ايش فيه؟ ايش فيه؟ الا الرمادي كلش الا الرمادي. صاير مشكلة دقيقة. روح اسلم اسلم ابو جابر. اسلم معك ابو جابر. اختار معي. ها اسلم. ما هو اكثر شيء تتمنى تغيره في هذا العالم؟ في هذا وش؟ ايش؟ والله سؤال خطير. يتمنى. والله سؤال عميق. تكفى يا ابو. في هذا العالم وش الشيء اللي يتمنى انه يغيره في العالم ذا كله؟ تكفى ابو جابر. لا تعيب فيه انا ماني دخل. يبغى له جواب دبلوماسي. لا جواب اما ان هذا السؤال ما وقع الا عند واحد ما له في الدبلوماسية. ما هو يا اخي بطبايع الناس. صدق شيء ابغى اغيره في العالم. في العالم كامل. إن هي اغيره في نفوس البشر ولا في العالم؟ في شيء كلش نفوس البشر، في العالم، في الناس، كل شيء. ابو جابر ابو جابر. اسلم. والله يا اخوي اني ما ادري، انا ما طلعت من السعودية عشان اشوف العالم، الحين كيف احكم؟ والسعودية عالم. السعودية عالم. العالم كله. الله ينشبه في ذا اليوم. ها انفس مثلا. الكره مثلا. كرة ايش؟ الكره كرة السلة يعني كرة وش ما هو بكرة. والله شوف انا والله يا اخوان الشيء اللي بغيره في العالم اللي هو الحسد. يا سلام. كفانا الله وانتم شره. والحقد. انت شفت؟ والعين شفت. ايه؟ العين. والعين. خلينا الله عليكم. العين حق. ما شاء الله ما شاء الله. حتى لو انك ما انت بعيان يا اخوي قول ما شاء الله. صدق والله. بالله اسالك بالله بتخسر شيء لو قلت ما شاء الله؟ ما شاء الله. بس انا لازم انها تكون من قلب. ما دخل. إيه. طبعا تكون قبل بالقلب قبل اللسان. اي والله ما شاء الله. انا بعض الاحيان اشوف شيء يعجبني ما هو لازم اتكلم اعلم الناس اني شوفوني قلت ما شاء الله. من نفسي. قول لي ما شاء الله. طيب ابو جابر قول لي ما شاء الله. على عليش؟ علي. يعطيك العافية. الله يعطيك العافية. صفقوا له. دقيقة لو سمحت اللي ما تدرون. ما شاء الله.